عملنا تشيك اوت من الفندق الجميل ده والناس الجميلة. يلا بينا هنتحرك وهنشوف ايه على الطريق، مفاجأة. نزلت امبارح صورة على الفيسبوك الجبل أرارات، والناس قالت لي ده في تركيا والجبل موجود هنا اهو يا جماعة، جبال أرارات. وكل حاجة في أرمينيا هنا اسمها أرارات، يعني بنك أرارات، معرفش بقى، يعني أنا دخلت على جوجل وعملت سيرش جبال أرارات في أرمينيا، لو اتنقلت حد يقول لي. وقفنا كده في الطريق نشرب قهوة. القهوة صديقة الطريق، وزي ما انتم شايفين كده التلج عمال بينزل. عايز اقول لكم الاجواء هنا جامدة جدا، زي ما انتم شايفين كده تلج على الطريق، واحنا ماشيين لقينا بحيرة سيفان. ده منظر الجبال كده زي ما انتم شايفين، ودي بحيرة سيفان، بحيرة كبيرة جدا. تعالوا نقرب شوية. درجة الحرارة حاليا هنا 0، بس الأجواء مفيش بعد كده، بحيرة كبيرة وجبال من التلج. طبعا الأماكن دي احنا بنزورها واحنا راجعين على طريقنا لجورجيا، فهنلاقي أماكن كتير هنوقف وهنصور كل حاجة. يلا بينا. شايفين البحيرة دي؟ احنا شفنا بس جزء منها. سبحان الله، يعني الطريق جامد جدا، جمال يخطف العقل. البحيرة كبيرة جدا على مساحة مهولة، طبيعة في كل مكان والجبال حوالينا، منظر سبحان الله فعلا. في جمال في أرمينيا، وأرمينيا جميلة، بس محتاجة ان انتوا تلفوا تطلعوا برا العاصمة. احنا دلوقتي في طريقنا لجورجيا وعمالين نشوف أماكن رهيبة الصراحة. احنا دخلنا حرفيا جوه السحاب. دي المنطقة اللي احنا رايحينها، ديليجان. يلا بينا. مفيش حاجة باينة خالص، العربية مسافة ما بتعدي قدامك بتختفي خالص. وصلنا مدينة ديليجان، هادية ورايقة كده، والأجواء فيها جميلة جدا، واعتقد ان في الصيف هنا الخضار مفيش بعد كده. تعالوا اوريكم بقى الجمال. دي ديليجان ليك. في كافيه هنا كمان على البحيرة على طول. تعالوا نطلع نشرب قهوة فوق. كافيه هنا الفيو بتاعه والستايل حاجة جامدة جدا. اتنين قهوة في كافيه زي ده على البحيرة دي، والطبيعة شايفها ب$5. ده حاجة رخيصة جدا على فكرة. الأماكن دي كلها الناس بتيجي تقعد تشوي فيها، وفي نهر زي ما احنا شايفين كده. جامدة جدا الغابة هنا. احنا في مكان اسمه هاجارتسين كومبلكس، ده مجمع من الكنائس القديمة. المكان هنا جميل جدا وهادي وطبيعة في كل مكان. طلعنا فوق كده جنب المنحل عشان نصور المكان من فوق عامل ازاي. في كمان حاجة لاحظتها هنا، البلد امان جدا، فاللي يجي ارمينيا يا جماعة سياحة حابب اقول له ان البلد امان، يجي وما يخافش. البلد جميلة جدا، بالذات خارج العاصمة ييرفان هتشوفوا مناطق طبيعية وأماكن جميلة جدا. عايز أقول لكم المنظر هنا في الصيف هيبقى خضار، يعني مفيش بعد كده.
المكان هنا غير طبيعي. زي ما انتم شايفين كده التاريخ، كنيسة من 1000 سنة، كنيسة سان جورج. ودي الكنيسة التانية. دي تالت كنيسة هنا كنيسة استفانوس. ودي الكنيسة الرابعة. ده مجمع كنايس قديمة هنا. شايفين سنة كام؟ اتبنت 1071. دي بوابة للكنيسة. أنا بقى أحب الأماكن اللي زي دي اللي فيها طبيعة. شايفين الكلب ده قد إيه؟ كلب كوكازي. الواحد لما يلاقي مكان زي ده فيه طبيعة وفيه جبال وراحة نفسية كده بيحس اللي هو اتولد من جديد. دخلنا مطعم أرميني على الطريق هنا. شايفين الستايل عامل ازاي؟ تعالوا نشوف المطعم من بره عامل ازاي. ده ستايل المطعم من بره كده زي ما انتوا شايفين. حاجة روقان. قعدات كمان هنا في المطعم. مطعم لذيذ جدا. ونشوف بقى على النهر. معرفش بقى ده نهر ولا ايه، بس جامد. دي أول حاجة نزلت لنا أرمينيان سالاد، وده العيش الأرميني 3 أنواع مختلفة، ده وده واللي هو اللافاش الأبيض. ديزاين المطعم والأكل بتاعهم حاجة كده من الآخر. نجرب ونشوف. ودي المشاوي اللي نزلت، خرفان على فكرة، 200 جرام و200 جرام. شايفين اللحمة شكلها عامل ازاي؟ زي ما انتوا شفتوا المطعم والستايل بتاعه في مدينة ديليجان، ودفعنا $42 في الأكل اللي احنا أكلناه. مطعم البشوات. وصلنا جورجيا بالسلامة. كانت رحلة جميلة، اتبسطنا جدا في أرمينيا. إن شاء الله ليا عودة تانية لأرمينيا عشان في حاجات كتير جدا ومدن كتير ما شفناهاش. لو عجبك الفيديو ما تنساش تضغط لايك. سلام.